بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله نجيو لتصحيح واحد التمرين اللي هو دالات اللوغاريتم والانتغرال، ونقدروا نعتبروه بانه امتحان تجريبي. اذا عطاونا اف لاكس تتساوي لنا اكس للان ديال اكس ناقص اكس الكل او كاري، بحيث اكس اكبر قطعا من الصفر، وعطاونا اف ديال صفر تتساوي لي صفر. اذا ديد اف مجموعه التعريف ديال الداله غتكون عندنا هي صفر بلس لانفيني. غادي يسولوا التلاميذ علاش صفر بلس لانفيني وصفر داخله، باش نعرفوا بان دالات اللالان تتكون معرفه من صفر خارجه حتى البلس لانفيني، ولان هنا عطاونا اف ديال صفر تتساوي صفر، وبالتالي الداله معرفه حتى في الصفر. اذا اول سؤال اللي عندنا هو نحسبوا الليميت ديال اكس تتكون لنا البلس لانفيني ديال اف لاكس، وبالتالي تعطينا الليميت ديال اكس تتكون لنا البلس لانفيني ديال اكس للان ديال اكس ناقص اكس الكل او كاري. وهنا نوقفوا على واحد القضيه اللي هي مهمه، هو ان اغلبيه ديال التلاميذ اللي تيكونوا في الامتحان الوطني ما جابوش نقاط مزيانين في الرياضيات. السبب ديالهم هي طريقه الاجابه، ماشي هو انه ما عرفش يجاوب على السؤال، ولكن طريقه الاجابه. هنا غادي نجيو في واحد الفيديو مفصل هو كيفيه التعامل مع الامتحانات. اذا بحال دابا مثلا نعطيو هنا مثال، هو ان كاين بعض من التلاميذ اللي غادي يشد وغادي ينشر لي هذه المتطابقه هامه، وغادي يطول عليه الطريقه. اذا غادي يمشي له الوقت في الامتحان الوطني. اذا هنا غادي نجيو نحسبوها. اول حاجه تنديروها هي انها تنحسبوها. اذا اكس للان ديال اكس غادي نلقاوها بان تتكون لنا البلس لانفيني، وهذا يمكن لكم ترجعوا للدرس ديال الشرح ديال اللي تنشرح فيه اللوغاريتم، هو اننا تنشرحوا بواحد الطريقه اللي هي سهله، كيفيه حساب اكس للان ديال اكس، كيفاش تعقل على الليميت، كيدير تعقل على الليميت. اذا تتعطينا بلس لانفيني، وهذه تتعطينا بلس لانفيني والموا هي موا لانفيني، وبالتالي تتعطينا شكل غير محدد. وبالتالي هنايا تنضطروا اننا اما تنشروا وهي طريقه طويله، واما تنعملوا اللي هي سهله. اذا الليميت ديال اكس تتكون لنا بلس لانفيني ديال اكس، غنعمل باكس او كاري. اذا هاد الاكس غنعمل بها وتخرج برا ترجع اكس او كاري. اذا تبقى لنا لالان ديال اكس ناقص واحد الكل او كاري، وبالتالي هذه غادي تمشي لنا البلس لانفيني، وهذه غادي تمشي لنا البلس لانفيني، وناقص واحد هي تعطينا بلس لانفيني. بلس لانفيني او كاري هي بلس لانفيني، بلس لانفيني في بلس لانفيني، اذا هي تتساوي لنا بلس لانفيني. هنا غير باش ما نضيعوش الوقت تندير هاد الطريقه هذه اكس او كاري تساوي بلس لانفيني. فاش تكونوا في الامتحان تفصل كل وحده بوحده، تقول ليميت ديال اكس تكون بلس لانفيني ديال اكس او كاري تعطينا بلس لانفيني، لان ديال اكس فتتكون لنا اكس بلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني، واكس لان دي اكس ناقص واحد او كاري تعطينا بلس لانفيني. تتفصلوا في الامتحان. اذا طبيعي اننا لا عطاتنا لانفيني تيدوزو تيقولوا لنا احسب اف لاكس على اكس، اما تيقولوا لنا احسب اف لاكس على اكس، واما تيقولوا لنا بين بان هذا المستقيم فرعش الجامع ولا مقارب. اذا غادي نحسبوا الليميت ديال اكس بلس لانفيني ديال اف لاكس على اكس اللي عاطينا في التمرين، وبالتالي غادي نخليها بالتعميل ديالها باش تسهل عليا المأموريه. اذا الليميت ديال اكس تتكون لنا البلس لانفيني ديال اكس او كاري للان ديال اكس ناقص واحد او كاري على اكس. اذا تعطينا الليميت ديال اكس تتكون لنا البلس لانفيني، غنختزلو بالاكس و اكس غتبقى لنا اكس للان ديال اكس ناقص واحد الكل او كاري. اذا هذه غادي تمشي لي بلس لانفيني، وهذه غادي تمشي لي بلس لانفيني، وبالتالي بلس لانفيني في بلس لانفيني تتعطينا بلس لانفيني. اذا هنايا غادي يقولوا لنا اول نتيجه هندسيا. اذا فاش تكون عندنا اف لي اكس على اكس تتكون لنا لانفيني، تنقولوا بان سي لاف
يعني أن المنحنى يقبل فرعا سلجميا في اتجاه محور الأراتيل بجوار بلس لانفيني. إذا السيد اف يقبل فرعا سلجميا في اتجاه محور الأراتيل بجوار بلس لانفيني. وهذا الشيء غادي تعقلوا عليه. علاش؟ لحقاش غادي نخدموا به في الرسم ديال المنحنى. هادو هما اللي عندنا مهمين في رسم المنحنى. اذا السؤال اللي من بعد منه قال لك احسب، نمسحوا هذا الشيء هذا، قال لك احسب اف لاكس على اكس بحيث اكس تتقول لنا الصفر بلس. اذا الليميت ديال اف لاكس على اكس بحيث اكس تتقول لنا الصفر بلس. كاين بعض التلاميذ غادي يسولني يقول لي علاش حسبنا اف لاكس على اكس وحنا عطاتنا اف ديال صفر تتساوي لنا صفر. اذا هاد الطريقه ما تنعرفوها الا فاش تكون عندنا تيخرج لنا لانفيني هي اللي يمكن نحسبوا اف لاكس على اكس. ولكن هنا التلاميذ خصكم تنتبهوا هو ان هاد الليميت ديال اف لاكس على اكس راه هي الاشتقاق. اذا هي الليميت ديال صفر بلس ديال اف لاكس ناقص اف صفر على اكس ناقص صفر. اذا هنا خصكم تنتبهوا في التأويل الهندسي ديالها بانها ماشي عطاونا نحسبوا اف لاكس على اكس بالنسبه للفروع السلجميه، ولكن هنا عطاوها لنا نحسبوها لحقاش هي اشتقاق. اذا وبالتالي غادي تعطيني الليميت ديال اكس صفر بلس ديال اكس للان اكس ناقص اكس الكل او كاري على اكس. هنايا صفر بلس ديال اكس للان ديال اكس نعرفوها بانها تتقول لنا الصفر، اكس تتقول للصفر واكس هي تتقول للصفر، وبالتالي تتعطينا صفر على صفر شكل غير محدد. وبالتالي هنا غادي نضطروا اننا غادي نحسبوا الليميت ديال اكس صفر بلس اكس او كاري. غادي نعملو بحال الاول، غتعطينا للان ديال اكس ناقص واحد على اكس غتعطينا الليميت ديال اكس تتقول لنا صفر بلس اكس للان اكس ناقص واحد الكل او كاري. وبالتالي هنا فاش غادي نحسبوا غنلقاوها بانها مازال شكل غير محدد، لحقاش انا تعطيني موال انفيني في صفر هي شكل غير محدد. اذا غادي ننشرو غتعطيني اكس للان ديال اكس او كاري ناقص جوج اكس للان ديال اكس زائد اكس. وبالتالي هذه تتقول لنا صفر وهذه اكس للان ديال اكس في صفر بلس حسب القاعده تتقول لنا الصفر، وهنايا بقات لنا اكس للان ديال اكس او كار غادي نحسبوها بوحدها. اذا غتعطينا الليميت ديال اكس فاش تقول لنا الصفر بلس ديال اكس للان ديال اكس او كاري غادي تعطينا اكس صفر بلس هاد الاكس غادي ندخلها حتى هي تحت الجذر ترجع لنا جذر اكس للان ديال اكس الكل او كاري. وبالتالي غادي تعطينا اكس تتقول لنا صفر بلس غادي نرد بحال هادي وبالتالي ترجع لنا جذر اكس للان ديال جذر اكس او كاري الكل او كاري. وبالتالي غادي تعطينا اكس
صفر بلس ديال جوج جذر اكس للين ديال جذر اكس الكل او كاري، لحقاش هاد الجوج تنعرفوها في الليلين تتهبط تترجع لنا هنايا. اذا عندنا هاد جذر اكس للين ديال جذر اكس هنايا، اما غادي نغيرو المتغير، يعني ان هاد جذر اكس غادي تردها مثلا هي تي، غادي نقولو ليميت ديال اكس صفر بلس ديال 4 غادي نديرو تي تتساوي لي جذر اكس، وبالتالي اكس الا كانت تتقول لنا لصفر بلس حتى تي تتقول لنا لصفر بلس، اذا تتعطيني الليميت ديال تي تتقول لنا لصفر بلس ديال 4 تي لين ديال تي او كاري. وهنا تنعرفوا بان تي لين ديال تي ديال صفر بلس تتعطينا صفر، اذا صفر في 4 هي صفر، وبالتالي غادي تكون عندنا اكس تتقول لنا صفر بلس ديال اف ل اكس على اكس تتساوي لي صفر. اذا هنا السؤال اللي من بعد منا غادي يقول لك اول هندسيا النتيجه، اذا غادي نقولوا هندسيا النتيجه، وهنايا نوقفوا على انها راه هي اشتقاق، وبالتالي الداله في صفر قابله للاشتقاق، في صفر بلس يعني في صفر على اليمين قابله للاشتقاق، وبالتالي هنايا عندنا سي لاف يقبل مماس افقي في، نعتبروها هي النقطه او صفر، و اف ديال صفر هي صفر، اذا في او اللي هي صفر صفر تيقبل لنا مماس افقي، لحقاش عندنا الاشتقاق تيساوي لنا صفر. اذا السؤال اللي من بعد منه هو اعطي المشتقه اف بريم، وهادو كاملين نعقلوا عليهم، هاد المماس ولا الفرع الجميل اللي درنا في الاول. اذا هنا قالوا لنا احسب المشتقه، اذا المشتقه اف بريم ديال اكس شنو تتعطيني؟ اذا هذه عندي هي داله او كاري، وبالتالي غادي تعطيني هي جوج اكس للاند اكس ناقص اكس هنايا في اكس للاند اكس ناقص اكس بريم. اذا داله او كاري تنهبطوا هاد الاو كاري تنهبطوها لهنا، وتنديروا جوج ناقص واحد تتبقى لنا واحد، وتنديروا المشتقه ديال هاد الداله هذه اللي هي اكس للاند اكس ناقص اكس، وبالتالي غادي تعطيني هي جوج اكس للاند اكس ناقص اكس في، اذا المشتقه ديال اكس في للاند اكس تنشقوا اكس وتنخليو للاند اكس، وعاد تنديروا زائد تنخليو اكس وتنشقوا للاند ديال اكس اللي هي غادي تعطينا للاند ديال اكس زائد اكس في واحد على اكس ناقص واحد، لحقاش المشتقه ديال اكس هي واحد. وهادشي كامل راه حنا مفصلينو في الدرس، هادشي كامل كاين التفصيل ديالو في الدرس. اذا وبالتالي غادي تعطيني هي جوج اكس للان ديال اكس ناقص اكس في للان ديال اكس، اذا اكس على اكس غادي طير ويبقى لنا واحد ناقص واحد هي صفر، اذا تبقى لنا للان ديال اكس، وبالتالي هنايا غادي نعملو بجوج اكس، اذا تبقى لنا للان ديال اكس ناقص واحد في للان
ديال اكس وهي اللي بغاونا نوصلوا لها. اذا جوج اكس لين اكس ناقص واحد لين ديال اكس، وطبيعي غادي يعطيونا جدول التغيرات. اذا جدول التغيرات تنجيو لنا جدول التغيرات تنشوفوا الاشاره ديال اف بريم ديال اكس. عندنا جوج اكس لين اكس ناقص واحد لين ديال اكس، تنعرفوا بان جوج اكس موجبه. بقات لنا ندرسوا الاشاره ديال لين اكس ناقص واحد لين ديال اكس. اذا هنايا غادي نديروا جدول الاشارات وجدول التغيرات في نفس الوقت. اذا هنايا معرفه لنا من صفر حتى البلوس لانفيني. اذا غادي نشوفوا لين ديال اكس ناقص واحد، وغادي نشوفوا لين ديال اكس، وغادي نشوفوا اف بريم ديال اكس، وعاد غادي تعطينا اف. اذا لين ديال اكس ناقص واحد تنعرفوا بان لين ديال اكس ناقص واحد تتكون اكبر من الصفر اذا كانت لين ديال اكس اكبر من واحد، اذا كانت اكس اكبر من ليكسبونونسيال. اذا غادي نحطو هنايا ليكسبونونسيال. اذا تتنعدم لنا هنا وتتنعدم هنايا. لين ديال اكس تنعرفوها بانها تتنعدم لنا في واحد، وبالتالي هنا غادي تعطينا لين ديال اكس ناقص واحد غتكون موجبه الا كانت اكبر من ليكسبونونسيال بلس موان موان، ولا لين ديال اكس تتكون موجبه الا كانت اكبر من واحد واصغر من واحد تتكون سالبه. وبالتالي الموان في الموان تعطينا بلس، الموان في البلس يعطينا موان، وبلس في البلس يعطينا بلس. وهنايا غادي نديرو بان الداله غير معرفه، بان لين اكس غير معرفه في صفر، ولا لين اكس غير معرفه في صفر، واف بريم غير معرفه في صفر. اذا استحاله. ولكن في اف ما نديروهاش لحقاش اف عندنا معرفه في صفر. اذا بلس تتعطينا تزايديه، تناقصيه، تزايديه. تنعرفوا بان الا كانت اف بريم موجبه تعطينا تزايديه، ولا كانت اف بريم تناقصيه، ولا كانت اف بريم سالبه تعطينا اف تناقصيه. اذا هنا باش غادي نزيدو نتاكدوا بان الاجوبه عندنا صحيحه، غادي نديرو صفر تعطينا صفر، واحد الا جينا حسبناها في الداله غادي تعطينا لين ديال واحد هي صفر، وبالتالي واحد ناقص واحد او كاري هي واحد. اذا انا غادي تعطينا واحد. ليكسبونونسيال لا عوضناها تما تعطينا لين ديال ليكسبونونسيال هي واحد، في ليكسبونونسيال ناقص ليكسبونونسيال هي صفر، وبلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني. اذا نشوفوا صفر يمكن لها تطلع لواحد، وواحد يمكن لها تعطي صفر، وصفر يمكن لها تطلع لبلس لانفيني. اذا هنا غادي يعطيونا المرحله المهمه وهي انشاء الداله. غادي ننشئوا الداله، وهنا كاينه طريقه اللي هي ساهله باش تنشئ الداله، واخا كاينوا بعض التلاميذ تيقول لك بان الداله الرسم ديالها ماشي مهم، ولكن لا مهم، هي اللي تتجمع لنا الداله في الاخر كامله، وهي اللي تنتاكدوا بان ديك الداله اللي حنا خدمنا بها راه هي داكشي اللي درناه كامل صحيح. وكاين بعض شي مرات تيعطيونا حل المتراجحه ولا حل المعادله مبيانيه انطلاق من داك المبيان اللي انت رسمتيه. اذا دابا غادي تتبعوا معايا الخطوات كي تنديروا نرسموا هاد الداله هادي. اذا هنا عطاونا باش نرسموها بواحد سنتيم، نرسموها بواحد سنتيم. اذا هنا تعطيني اي وهنا تعطيني جي. اذا نبداو دابا. الا بغيتي ترسم الشكل مضبوط خصك تتبع معايا جوج الحوايج تنعتمدوا عليهم في رسم المبيان. جوج الحوايج هو جدول التغيرات والتأويلات الهندسيه اللي كنا درنا. نبداو. صفر تتعطيني صفر، يعني انها شنو كنا درنا التأويل الهندسي؟ وهو انها تقبل مماس افقي في صفر صفر. هو مماس افقي في صفر صفر.
ما ترسموش الداله في الاول غير تنطاسي. اذا واحد اللي هي في المشتقه ديالها تعطينا صفر، اذا تتقبل لي مماس افقي في واحد. واحد تتقبل لي مماس افقي. عندنا في الاكسبونونسيال هي تتعطينا صفر، اذا تتقبل لي حتى هي مماس في اكسبونونسيال صفر. اذا الاكسبونونسيال تقريبا تتعطينا 2.7. جوج قول الاكسبونونسيال. اذا هي تتعطينا مماس افقي. وغادي تسولوني علاش تندير هاد الكروشيات هادو، يعني مماس افقي وتنعرفوا بان الداله التزايديه اذا غادي تكون دايزه من لهنا، وهنايا بما ان الداله هنايا عندنا تناقصيه تزايديه، اذا الكروشيه تيكونوا تيشوفوا تحت باش نرسم الشكل ديالي مضبوط. اذا عندي دابا نشوف بسم الله صفر واحد اكسبونونسيال بلس لانفيني بلس لانفيني تعطينا مقارب، تعطينا فرع شلجمي في اتجاه محور الاراتي. هاهو. اذا نبدا نطراسي ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الاخرى. شو دابا فاش غادي نلاقيو كي غادي يخرج لنا الشكل. اذا هذا هو سي ديال اف ديالنا، ورسمناه بطريقه اللي هي طريقه سهله. نبقاو دابا مع التكامل. عطاوني اي تتساوي لي لانتيغرال ديال اكس او كاري ديال اكس من واحد حتى ليكسبونونسيال، وعطاوني جي تتساوي لي لانتيغرال ديال واحد ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري لاند اكس ديد اكس، وعطاوني كا تتساوي لي واحد اكسبونونسيال اكس او كاري لاند اكس او كاري ديال اكس. تمرين قالوا لي جي بين بان جي تتساوي لي اكسبونونسيال 3 على 3 ناقص 1 على 3 اي، يعني انني خصني ننطلق من الجي. اذا الجي تتساوي لي لانتيغرال ديال واحد اكسبونونسيال ديال اكس او كاري لان ديال اكس دي لي اكس. اذا هنا غادي نديرو المكامله بالاجزاء، وتنعرفوا بان هاد الطريقه ديما بقى تتبعوها، هو ان لان دي اكس ديما تنديروها داله اصليه، ما عمرنا تنديروها مشتقه لحقاش ما تنعرفوش الاصليه ديالها. اذا ديال اكس تتساوي لي لان ديال اكس، بينما الاخرى اللي بقات غادي تكون هي الداله المشتقه. اذا يو بريم ديال اكس تتعطيني هي واحد على اكس، الاشتقاق ديال لان اكس هي واحد على اكس، وعندنا في الاصليه ديال في هي واحد على 3 اكس اس 3، وبالتالي الجي غادي تكتب لي على شكل تنديرو اصليه وتنديرو هادوك اللي بقاو لي جداد في و اي بريم. اذا غادي نديرو اصليه لاند اكس في واحد على 3 اكس اس 3 واحد حتى الاكسبونونسيال ناقص هاد الجداد اللي بقاو لي اللي هي واحد على 3 اكس اس 3 في واحد على اكس دي لي اكس. اذا هذه تتعطيني هي واحد على 3 اكسبونونسيال 3، لحقاش لا عوضنا اكسبونونسيال هنايا تتعطيني واحد على 3 اكسبونونسيال 3، وفاش تنديرو ناقص تنعوضو بواحد تتعطيني صفر، اذا هي ناقص صفر. بقات لي هذه هي واحد على 3 غادي نختزلو بالاكس، واكس غتبقى لي واحد على 3 لانتيغرال ديال اكس او كاري دي لي اكس وهي اي، وبالتالي وصلنا لداك الشيء اللي بغاو اللي هي جي تتساوي لي اكسبونونسيال 3 على 3 ناقص 1 على 3 اي. اذا هنا غادي ندوزو للسؤال الموالي. ك تساوي اكسبونونسيال 3 على 3 ناقص 2 على 3 جي. اذا غادي نبداو بك. اذا ك تساوي لانتيغرال ديال واحد حتى ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري لان ديال اكس او كاري دي لي اكس. اذا ديما تناخذوا لي لين ديال اكس
هي الاصليه. اذا تعطيني لين ديال اكس او كاري و في بريم ديال اكس تساوي لي اكس او كاري. اذا المشتقه ديال اي بريم ديال اكس تعطيني هي جوج لين ديال اكس في واحد على اكس، اشتقاق داله اس 2. في اكس اللي هي الاصليه ديال اكس او كاري هي واحد على 3 اكس اس 3. اذا تناخذوا اصليه وهادوك اللي بقاو لنا جداد. اذا ك تساوي لين ديال اكس الكل او كاري في واحد على 3 اكس اس 3 من واحد حتى ليكسبونونسيال ناقص لانتيغرال ديال واحد على 3 اكس اس 3 في جوج لين دي اكس في اكس في واحد على اكس دي لي اكس. اذا هنايا تنختزلو باكس و اكس. اذا هنا غادي تبقى لي لين ديال اكس او كاري واحد على 3 اكس اس 3 اللي دخلنا عليها ليكسبونونسيال غتعطينا هي واحد على 3 اكسبونونسيال 3 ناقص غادي ندخلو الواحد هنا غادي يعطينا صفر، وبالتالي تبقى لي ناقص واحد على 3 نخرجو حتى هاد الجوج ناقص جوج على 3 لانتيغرال ديال اكس او كاري لين دي اكس دي لي اكس، وهي النتيجه اللي بغاونا نوصلوا ليها. غادي ندوزو للسؤال الاخر. السؤال الاخر هو سؤال مهم، هو اللي تيقول لك احسب المساحه. اذا هذا السؤال ديال حساب المساحه هو سؤال مهم، ولكن الا ما عرفتيش تترجمو تما فين تيخرج لك الغلط. غنمشيو تنترجمو غير حرف بحرف. احسب اي غنحسبو اي خلاص هذا نخليوها حتى الاخر. استنتج قال لكم بعد منه استنتج مساحه الحيز المحصور بين سي. غنبداو نترجمو. ها انت مساحه هي الانتيغرال المحصوره بين السيد اف. السيد اف هي القيمه المطلقه ديال اف لاكس المستقيم الذي معادلته y تساوي صفر ناقص y دي ل x و x تساوي واحد و x تساوي اكسبونونسيال. إذا واحد اكسبونونسيال. وهنا في المساحة تنزيدو u a. شنو هي u a؟ هي الوحدة اللي عطاونا في المعلم ديال، لحقاش هذه مساحة خصنا نضربو المنظم ديال u في المنظم ديال g. إذا نبداو نحسبو. غتعطينا لانتيغرال ديال واحد اكسبونونسيال القيمة المطلقة ديال اف اللي هي x لين x ناقص x الكل او كاري ناقص y. هنا عطاونا y تتساوي صفر، يعني انه محور الافاصيل. اذا تنحيدوها دي ل x في a. اذا غتعطينا هي لانتيغرال ديال واحد ليكسبونونسيال هنا بما انها اس 2. اذا القيمه المطلقه تتحيد تترجع لنا هي x لين ديال x ناقص x الكل او كاري دي ل x في a تتساوي لي. غادي نحسبوا دابا لانتيغرال ديال واحد اكسبونونسيال. غادي ننشروا هذا الشيء غتعطينا هي x لين ديال x الكل او كاري ناقص جوج x او كاري لين ديال x زائد x او كاري دي ل x في a.
وبالتالي هذه الا فرقناها شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني لانتيغرال ديال اكس لين ديال اكس بلا ما نضيعو فيها الوقت. اذا لا فرقناها غادي تعطينا هنايا هي ك، هذه هي ك ناقص جوج ديال اكس او كاري لين ديال اكس هي جي، وغادي تعطينا اكس او كاري اللي هي زائد اي، وهذا الشيء غادي نضربوه في المنظم ديال اي والمنظم ديال جي. اذا غادي نبداو تنحسبوا. اذا اي تتعطينا هي واحد ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري ديال اكس، معروفه الاصليه ديالها هي واحد على 3 اكس أس 3 واحد اكسبونونسيال، اللي تتعطينا واحد على 3 اكسبونونسيال 3 ناقص واحد على 3 اللي تتساوي لي 6.36. نحسبوها بالكاليكاتريس. اذا غنحسبوا اي، وبالتالي غادي ندوزو غادي نحسبوا جي انطلاقا من هذه، وغادي نحسبوا ك. اذا جي الا حسبناها غادي تعطينا 4.57، والا حسبنا ك غتعطينا 3.65. اذا غادي نعوضوهم. ك غتعطينا 3.65 ناقص جوج في 4.57 زائد 6.36 في اي. عطاونا في الفوق بان اي والجي هي 1 سنتيمتر. اذا واحد في واحد هي تعطينا واحد، والسنتيمتر هي اللي تعطينا سنتيمتر او كاري، وبالتالي هذه غادي نحسبوها بالكاليكاتريس كامله تتعطيني 0.87 سنتيمتر او كاري.